عليكم ورحمة الله. حباباتي، خواتاتي، صحاباتي، المتتبعات ديالي قدام وجداد، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتوما على خير؟ كنتمناكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، في احسن الاحوال وفي صحة جيده. كنشكركم بزاف على الكومونتيرات الزوينين وعلى الدعوات ديالكم زوينين وعلى التفاعل ديالكم في القناه. الله يحفظكم، الله ينوركم، الله يرضي عليكم، والله يجعلني نكون في حسن الظن ديالكم. عيالات، رجال، بنات، ولاد، كل شيء مرحبا والف مرحبا في مطبخ قمري خديجة للطبخ والحلويات. اللي داخلين في الاول، اللي داخلين الوسط، اللي داخلين في الاخر، كل شيء الدار داركم والقناة قناتكم. انا راه الاشارة ديالكم. شكرا على التعاليق الزوينه، شكرا على الكومونتيرات الزوينين، شكرا على كل حاجة كتقولها في حقي. الله يجعلها في ميزان حسناتكم يا ربي ولكم بالمثل واكثر. اليوم كاين واحد الفيديو، حنا درنا اللحم جدي المعزي، نتوما ديروا الغنمي راه يجي بيه زوين. درناه باللمسه السوسيه. تحية للسوسيات كاملين. شوفوا هذا الفيديو، الا بانت لكم شي حاجة ما درتهاش ولا قولوها لي باش نستافد. انا رانا واخده من عند امينه تيزنيت، هي اللي مورياني كي ندير، ومن عند واحد السوسيه اخرى ثاني كنت كنتصل بها حتى هي وراتني الطريقة. ايوا المهم راه جا زوين والله ما نقول لكم، جا فن. ودرت اركان ودرت زيت العود، ما كاين لا زيت روم لا والو. المهم شوفوا الفيديو وقولوا لي كاين شي حاجة، مرحبا بالنقد وكل شيء في الكومونتيرات، نستافدوا حتى حنا ان شاء الله. يلا. الخير البنات، العيالات، الرجال، الاولاد، كثيرين بخير هانين، كلشي مزيان. نهار جديد وفيديو جديد. بعد ما ردينا الغدا طويجنات ردينا هما الاولين حيت غاديين عند الوالدة. ايوا ها الفطور ديالنا، شوية الفرماج الاحمر، زبيده بلديه جبتها معايا، والفرماج وال confiture، زيت العود. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. ردينا الغدا باش يطيب لينا شوية بكري ونمشيو نتغداو في الدار. ايوا والخبز حتى هو ديال ال pâtisserie، راه حلوا الباتيسريات. خذ على الجبار كنكحاس نقطعك البلية تاع اليوتيوب. ايوا المهم هانتوما ها الفطور غادي نحطوه لكم مع الروتين ديال نهار اليوم. ايوا دابا العيد بالسلامة والعافية. دابا نقصوا من اللحومات ياك عاسمه. نهضر على راسي. اسماء قالت لك لا انا صافي بقى المروزي. لا غنطيب اختي باش نتصور والناس يبقاو يتسناو فينا. ما نشوف انا باقي لي جوج وجبات معاك صافي، باقي بصحتك تعب جدا. باقا لك المروزيه وال côtelette وال côtelette. مازال ال côtelette نعطلو باقي. لا المهم انا حيت الريجيم بصحتك. بغيتي حقك ديال المروزيه ديريه في ال congélateur ديريه. لا المهم سيري طيبي وحمر. حمر ايوا صافي. ايوا هذا الشيء اللي كاين. دابا ان شاء الله غنفطروا. بحال الجبار اليوم راه فرحان غادي للحي المحمدي كيضحك عبد الجبار بحال ضربتيه بشفنجه. غنفطروا ان شاء الله، نشرب معكم قهيوتي وتشوفوا الطويجين راه نقصنا عليه البوطه، خليناه يدندن على خاطر. فطرت وجيت هنا للكوزينه حاضيه طويجناتي. انا كنشرب في القهوة. راه درتي البيضات يتسلقوا صافي. راه اسماء دارت البيضات بلديين نوريهم ليكم 4. ايوا هذا ما كان صافي. نشرب قهوتي نشرب دوايا. اسماء راه سايرة كتعجن، سمعتوا العجانه حتى هي راه كابه قهوتها. شتي قهوتها حطها تبرد. ايوا صافي نوض ندير لكم طلع على الطاجين شوفوه. ورحمة الله البنات، العيالات، الرجال، الاولاد، كي دايرين؟ بخير هانين، كلشي مزيان. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. حنا باقي ما فطرناش، كنا نصور لكم فطورنا عادي. اليوم غندير واحد جوج طواجن. هذا لواحد خويا باش ما غادي نديو عند الوالدة، وهذا ديالنا. غنديرو طاجين سوسي باللحم ديال الجدي. تحية للناس ديال سوس. انا راه واخده من عندكم، شايفه الوصفة عند امينه تيزنيت وغادي نطبقها وغادي ندير داكشي اللي شفتو. انا جايبه معايا. جايبه معايا حتى الزيت اركان باش ندير الوصفة نطبقها مزيان. هاد الزيت اركان ديال امينه تيزنيت. شوف اللي بقى في القرعة ديالي. تستاهلي حنيتي. ايوا المهم هاد الطاجين نديرو زويته بلديه دابا، الزيت شوية هكا باش حيت صافي. ايوا صافي، ها اللحم كيشتو، ها هو وصلاتو اسماء الجداره ديال جارتها الله يخلف عليها مسكينه. نشوفو خويا اش غنديرو ليه هادي، شوف شي الحيمات صافي غنديرو ليه هادي. بسم الله. صافي وغادي قربي ليا. يلا سيري دير. بسم الله. راه كاين العنقره والكتف. صافي يلا فيها ملي جا هاد اللحم نديرو عليه. دابا انا غادي ندير عبيديه. دوزي من هنا. صافي شوف حيت هما راه ما تيكثروش العطريه، طريقه ديال شفتو غير شوية. هو اصلا المعزي ما كيبغيش العطر. ودرت يدي، عرفتوا علاش درت يدي؟ بغيت نتبع لكم بحالهم. ها البزار ما كيديروا البزار، وسبحان الله العظيم بنين. صافي ندير دابا الملح. والملح راه على حسب واحد يبنن ولا. صافي شفتوا صافي. ما قالت لي جيبي طاجين كبير، طاجين راه قد هذا تماما بحالو، بحال هادو اللي بغات جوج. صافي هذا الصغير باش الطاجين ما يبغيش يتفرق، خويا تيبغي ياكل بوحدو. هذا ماك. ايوا صافي ها البصله شفتوا هادي باقا البصله ندير ليها هكا باش تطلق المذاق. صافي صافي ها بريقيقات وشوية الزبيب. صافي هادشي اللي كاين، وشوية القزبر ومعدنوس. صافي ها نتوما شفتوا حبه زيت العود العطريه. هذا الاخر باقي يلاه بدا يشمشم. قلبوه فاهم. صافي انا قلبتو. صافي انا حتى هو قلبتو، طلق شوية الماء حيت ناقصين عليه. صافي دابا انا غادي ندير البصله حيت دابا لا البصله راه كتهبط كاع ما تخافوا مني. دابا درت راه درت شي كيلو ديال صافي نغطيه حتى شوية يدير عاد نكمل داكشي اللي باقي. انا باقي كاع ما فطرنا. انا نمشيو عند الوالدة. ها هو غلا البصله غلات. ها الطاجين الكبير حتى هو تبارك الله شفتو. صافي دابا انا غادي ندير هادشي الاخر ونخليه يطيب على خاطرو. تنحيدو البلايق راه باقي كاع ما فطرنا. الفطور بسم الله. تحية لسوس، تحية لمنطقه الجنوب والمغاربة كاملين. حنا كنا ملي نديرو شي وصفه نشكرهم عليها. تعلمنا منه، حنا كنا نعرفوا هادشي. طواجن صافي نقادو ونخليه. هما راه ما كيديروش الزيت الرومية. واحد النوبة انا شفت على انستغرام وحده طاجين سوسي ودايره، ولكن هجموا عليها. ولكن بصح والله ما يحركوا الزيت الرومية ابدا هما في الطياب. غادي ندير شوية الزعفران حر ديال تلوين، بسم الله، من الفوق. صافي راه جبتو معايا، اسمع عندها ولكن حتى انا نجيب ديالي. ايوا هادشي اللي كاين. ندير شوية كزبره معدنوس. صافي دابا ها هو الطويجين ديال خويا داك المريض الله يشافيه. ها الطاجين الاخر الكبير نقصي عليه. نقصو صافي دابا سالينا، نقصو عليه مزيان باش ما يتشدش لينا من تحت. صافي صافي عريت عليه، سقيتو شوية تبارك الله. شفتو راه ما درت لا ما لا والو تبارك الله. ها هو باقي طالق الماء، ها هو سير كيطيب. ها البيضات البلديين 4، ها الطاجين الصغير تا هو تبارك الله ها هو سير. ايوا صافي اسماء راه سايرة كتعجن. ايوا صافي هادشي اللي كاين. شفتو تبارك الله الخبز ها هو، شوفوا ما شاء الله خمر مزيان. ما عندكش تي النوافع ياك اسماء؟ ما عنديش، انا كنبغي الخبز عادي. اسماء ما عندها مع مازال فينو الفرص. هذا راه القمح مشطط ياك الفرص مشطط الفرص ماشي بزاف. دايرة القمح اكثر من القمح اكثر. ايوا المهم هذا الخبز اللي غندير مع الطويجنات ديال نديرو ما صغار. صافي سيري. بسم الله. امورها والله كنت غندير المقدمة ديال الفيديو ديال الراس، قالت لك جي صوري عاد السيرة. ايوا هاي شفتوا خبز راه عارفينو ديما. المهم حنا كندوزو معكم اليوميات ديال العيد تبارك الله. كي جاك العيد معايا زوين الله يعطيك الصحة. بصحتك والله الا زوين. انت الله يخلف عليك الصحة والراحة. جيرانك من داك الشيء اسماء؟ لا لا انا جيراني ما شاء الله ما شاء الله والله لا الكبار لا الصغار. اي والله العظيم هاد الحجات اللي ديال كيكونوا خدامين في السعودية حيت ما كيديروش المراسيم. لا حيت هادو ديال هنا كنعرفوهم مشاو للحج جاو. مالي ما درتش لكم المراسيم وانتم تبارك الله ياكلوا وينكروا ما شاء الله كلكم صحاباتك ولا كلشي ما شاء الله. سمعي سمعوا ياكلوا وينكروا. هي السعودية باش زوينة والله العظيم زوينة غير. صافي غنوريكم الطويجنات. صافي البيضة حنا طفينا عليه ها هو شفتو كيولى. اسمع شوفي طاجين خوك معلك تعلك. هو الكبير تا هو سير شفتو صافي ان شاء الله. ايوا صافي الاخر تا هو هو سير. امي ناري مشطه. واو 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 كل سكتي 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 الصقع كلشي على هاد الغلاقه والطابع. تحية لسعيده مولات الفخار. ما بقات كاينه ساعة يا ربي السلامة. الصقع سكتي سكتي خلعتيني. عرفتي انا عندي واحد اليدين الله يستر ولاو ما كيشدو حتى الزفت. شفتو تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ها الخبز راه قرصت دار 12 خبيزات صغار. ها هي دابا غديرهم في الفران. سير ديالك هذيك النحيله تاع الكوكوطات. ها انتم شوفوا صافي دابا تيطيب. دعيو معايا يسهل لي ربي حتى انا نشري فران ديال الفرفاره، والله الا باغا نشري. صافي ها الطواجن طفينا عليهم، هذا يلاه طفينا عليه، هذا دابا هو صافي ان شاء الله. بعدا ها هو هذا تا هو طفينا عليه شي 5 دقائق. واسماء هي كتنقي في البيض تقشرو، ما نديرو حتى الوصل الاخرى ديه في البواطه اسماء باش ما يسخنش في الطاجين، فهمتي؟ تنلحقوا للدار غنوريهم الشكل النهائي. وناض درتيها في الثلاجة فريغو. صافي مزيان. وهذا ما كان كلشي راه مغسول ناضي. شوفي هنا كتبان شي كون درت هكا كون لا ما ديرش. لا لا ما درتش، حدي هنا راه كنقول لك زعما. حيت ما دايرهاش. غندير واحد خويط ديال زيت اركان حيت مازال غنمشيو للدار ونسخنوا الطويجنات باش ما يديرش. بسم الله. ها هو زيت اركان شفتو، بسم الله. هذه هي اللمسة ديالهم. صافي. وهذا تا هو، هذا مازال راه باقي سخون. بسم الله يا ربي. تحية الامينة تيزنيت مسكينه. اللي بغى شي حاجة راه التليفون ديالها غنقول لكم دابا حيت انا حافظاه، 06 61 99 74 19. يلا حنا جينا للدار وصلنا. عرفتي مركم اليوم ما كاينش، يشكيو مالين الطاكسيات. المهم حنا وصلنا صافي، بقى على البيض اللمسات الاخيرة خلاهم مواليها. كحزيها شوية هانتوما صافي ان شاء الله. صافي وهاد الطاجين الصغير ها هو حتى هو صوبناه صافي حتى الطابله ان شاء الله. ها الخبيز اللي عجنت اسماء اللي شفتو، ها هو تبارك الله. شوف وين وصافي. هادو دوك المقبلات اللي صورنا معاكم اليوم، la fin ديالهم. ها خيزو اللي مشرمل ومحمض، ها الزعلوك، ها القرعة الزعلوك ديال القرعة courgette، وها الطاجين اللي عليه العمدة. صافي تبارك الله هو طاب. جينا هنا سخناه، درنا ليه البيضات، ماي نيضه العادة راكم عارفين الطابله المغربية ديال عيد الاضحى ضروري من الكازوز. ايوا هنا كيسالي هذا الروتين، شاركنا معكم الطريقة ديال الطاجين. تحية للسوس، تحية البنات السوسيات الطاجين. قولوا لي في ال commentaire واش هو هذا ولا خاصتني شي حاجة. الزيت اركان درناها، زيت العود درناها. المهم ما بغيتش ندير الزيتون، الزيتون ما هذاك انا ما. ايوا المهم الله يسهل عليكم، الله يحفظكم. شكرا بزاف على التفاعل الزوين، وشكرا على الكلام الزوين، وعيدكم مبروك وعواشركم مبروكه، ومع السلامة الى فيديو قادم باذن الله. دمي هما القطبان تحمر عيشه اتاي ان شاء الله، تنوريكم يشويوهم ان شاء الله. هما شوفوا نهاية الروتين ديالي تاع اليوم، وانا مع الدراري مع خيل طالعه واحد الريحة ما نعاودش لكم. حنا دابا الشرجم مع الجرده. نقول لكم مفاجاة اليوم، عبد الجبار داير خيلوطه مع صحابو، وعايشة نقات لهم الخضرة وقادت لهم الطاجين، شعلوا هما الفاخر هو وشي درارينا ولا الدرب عند امي. ايوا قلت غادي نشارك معاكم هاد الاحداث ديال خيلوطه كنا كنديروها زمان. هاد الطاجين راه مردود، هاد الطاجين راه ديال عايشه، دايرين اللحم وها هما سايرين كي دابا مخلينو يتقلى شوية. وانا بغيت نشاركو معاكم، عجبني المنظر، المنظر زوين. عايشه حاضيه اللي بالطاجين. عايشه دوريو. عايشه. وقدي ليه ما عايشه قدي؟ كيبان مقاد. لا كيبان شوية عوج. منين؟ الارض عوجه، الأرض مايل عوجة. شوية. عندك ها انتم شوفوا تبارك الله. بلاتي بلاتي بلاتي، عري عايشه دابا. ما هي اللي كتقاد ليهم الدراري ما يعرفوش. عري عايشه دابا، عري دابا راه قرب. عري عري الطاجين. الطاجين. صافي صافي، عري الطاجين. ها هو تبارك. قلبي اللحم الى دار. صافي ديري الخضرة وكل شيء. قلبتي ديري ديري الخضرة، الخضرة وخليه ديري يطيب، الخضرة وتخلي وديري لا ديري البصله والبطاطا وصافي. بلاتي. هاك. هانتوما ها البصله. هاك عايشه، ديري هذه كلها الفوق عاد زوقي بالبطاطا. شوف الدراري ما عرفوش. المهم اهم شيء المشاركه. اهم شيء والله عجبني هاد الجو، علاش صورته مالين برا يشوفوا، راه بدات كترجع العادات ديال الزمن الجميل. هانتوما السيدة غادا وتشوف، عيش السيدة غادا وتشوفك. تقول هادو تسطاو. تقول هادو خرجوا برا سعداتهم عندهم الجردة. شي نهار نديرو الكسكسو عند عوالنا، العوالم ديال داك الحجر مالا ما يخلف على سعيد نجيب البرمة ديال الطيب. دير عشو وحيدات الطيبات عاو حيدات. لا ما تقدفوش. ديري راه هما. شوف البصله غتذوب كاع ما تخاف. كاع ما تخاف البصلة. ها هي البطاطا كثيرة، ها كلها غدار. لا. لا. كي كنديروا ليها؟ كي كنديروا لها في المرقه. شوفوا تبارك الله، هنشوف. ياك نتوما باغيين عاد تاكلوا. ها غير البطاطا. تبارك الله ما شاء الرحمن. شوف باقي شوية. باقي شوية اللحم. شوية شوية وديروا البصله راه شوفي طابت. البطاطا، البطاطا تكون طابت. البطاطا طابت، ها انت زيد واحد قسمين. قسمين تبارك الله وصافي. شفتي تبارك الله طاجين واش من طاجين. صحتكم. بغينا نشوفوا خيلوطه تاع الدراري. ها القطبان ديالنا طابو هاد الجوج هذوك ديالنا. لا راه كندير نعطيك تاخذ. ايوا صافي. ها انتم شوفوا الخيلوطه. خيلوطه طابت شفتوا. ها انتم ها خيلوطه شفتوا. هي تبارك الله الخبز المناضه. يلا بركوا بصحتكم. ايوا طيبات اتاي منعنع، ها الخبيز. وهنا كيسالي هذا الفيديو، روتين مشكل وزوين شاركناه معاكم. ايوا الله يحفظكم، الله يسهل عليكم. كياكلوا الدراري. يلا مع السلامة، الى فيديو قادم باذن الله.